المقبل. رح نبلش باللقطة الأولى هون، ال block shot اللي بيعمله إيلاي هولمان، تمريرة طويلة بتوصل، كمان block shot من اللاعب نيكولوز. لقطتين مع بعض مميزين جدا، وحدة من هولمان ووحدة تانية كمان من نيكولوز. هيدي لقطة مخلوطة للفريقين، يعني بيقدروا يصوتوا عليها الجمهورين، جمهور الرياضي وجمهور الشانفيل.